سلام الشيرات، كي راكم؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. اليوم حبيت نشارك معكم هذا ال rideau تاع الكوزينة وال rideau تاني تاع ال potager. شريت هذه الماشينه، صدقوني هذاك اللي قالها صغيرة ومحاينها كبار ما غلطش اللي قال هذيك الكلمه. صدقوني البنات، صغيرة غير قد يدي هذا مكان، وفيها طابلتها. شريتها من مواقع كما على بالكم، وصلتني للدار. ال prix تاعها شريتها ب 300 ولا قولي تقريبا قولي 400 الف، 400 الف مع التوصيل جاتني 500 الف. صاي الشيرات، صدقوني اول مرة نخيط ليزار واول مرة نخيط rideau كيما تشوفوا، وما ندمتش اللي شريتها. نجحت في خياطة تاع ال rideau، ها ولا قدام عينيكم. الصدق والمصداقيه، لا اشهار لا يلدك لا يردك. انا فرحت بها وحبيت نشاركها معكم. كاين تكون متخوفه منها، لانه انايا كنت متخوفه منها وزاد خوفني منها الزوج تاعي، قال لي هذه غير jetable. حقا هي jetable، بصح الله يبارك تستحفظ وتخيط ما شاء الله. شوف خياطة متقونه، الله الله. شوفوا خير من اللي كنت شريتها هذا الليزار، هادو الريدويات حتى ولا خيطهم بالغلا. شريت هاد الماشينه ب 300 الف، تخيلت روحي اني شريت الطقم تاع الكوزينة ب 300 ولا 400، وانا شريتها هاد الاله قلت نجربها بها. الكتان شريته كما تشوفوا، وشريت هذا الكتان ثاني تاع الكتان تاع الكوزي تاع الاخر، قولوا تاع الدراوات، وهذاك الكتان تاع الحبة تاع القارص. نسقت بيناتهم وتحصلت على ريدويات الله الله كيما يبغي الخاطر. شوفوا صدقوني تخيط روعه. هادو التشرشيفات خدمتها بها، الغالب ما جاتنيش في راسي نشاركها معكم. بعد كي قلت اي يعني ما نشاركش مع البنات، نقول لهم اللي راه باغي يشري، خاطر شفت في التعاليق متخوفين منها. كي شريتها من داك الموقع اللي شريته، شفتهم التعاليق متخوفين منها لدرجة ما تصوروش. نقول لكم شروها وعينيكم مغمضين. شوفوا هادو الصوالح يبغوا استحفيظ. انا دركا كي نخيط rideau واحد نحبس عليها، نخليها تريح، نعاود نخدم بها. ما غاديش نسحقها غير في هاد الريدويات، غادي نسحقها كما تعرفوا العياد، تعرفوا المناسبات، تعرفوا تشري لا شريتي حجاب ولا شريتي جلابه تبغي تكفيها، وباش تديها باش تكفيها راهي بصعوبة. كي قال لك واحد باش تسحقيها في ديك الدقيقة، الا تسحقيتيها في كفه تاع les jours، سحقيتيها في اي حاجة تلقيها ربي يبارك. انا ني قلت لكم خدمت بها طقم كامل تاع الكوزينة وما قالتش اي راسي. شو حباباتي استحفظت عليها، هذه هي صدقوني روعه. اشريها وعينيكم مغمضين. انا نقول لكم تبخلوناش لايكاتكم، اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد من فيديوهاتي. جاية صغيرة كما هكا، فيها وقيله 4 تاع كيقولوا لي هذوك اللي يعمروا فيهم، وجاية وفيها الطابله كما تشوفوا. شوفوا هنا كيفاش خيطت لي، دوك نزيد نكمل معكم. خيطت لي روعه. هادو تاني وهاد الشراشف اللي خدمتهم انايا، شوفوا روعه روعه خياتي. نتمنى الفيديو تاع اليوم ينال اعجابكم، جا خفيف ظريف وحبيت نشارك معكم غير هذا. شوفوا كيفاش خرج لي top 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 top. وزدت خدمت به تاني في اللون فيه rose وردي، وفيه تاني كيما نقولوا دخلت فيه البيج. صدقوني اشريها وعينيك مغمضين يا حبيبتي ويا خيتي. انا نقول لكم نشكركم بزاف على المتابعة، تبقوا على خير، نتلاقوا في ساعة زينة وفيديوهات واحد اخرين. مع السلامة حبيباتي، تبخلوناش لايكاتكم.